لمن يطلع على ثقافات الشعوب سيجد أن لكل منها خصوصيتها، وسيجد بعض الأمور الغريبة هنا وهناك، لكن لا شيء أثار استغرابي أكثر من حب الشعوب الإسلافية للفودكا والمشروبات الكحولية. وهذا ليس بالأمر الجديد، فهو مسلم به منذ أكثر من 1000 سنة. وما أريد طرحه هنا أن مشاكل القرون لا يمكن أن تحل في يوم وليلة، ويجب أن يدرك هذا الأمر جيدا. إحدى أقدم القصص التي تؤكد على ولعهم بالخمر كانت في عهد الملك فلاديمير الأول أو فلاد العظيم، ملك أول دولة سلافية كييف الروس، والذي أراد أن يغير دين بلده من الوثنية إلى إحدى الأديان الإبراهيمية، فأرسل بعثات إلى أرجاء أوروبا وشمال أفريقيا. فعندما تعلم عن تاريخ اليهود أدرك أن الله عاقبهم بطردهم من أرضهم، فلم تكن ديانتهم جديرة. وعندما عرف عن الإسلام رفضه هو الآخر بسبب النهي عن شرب الخمر. قال إحدى مقولاته الشهيرة: شرب الخمر هو متعتنا، نحن لن نتمكن من العيش من دون ملذات السكر. لذلك اختار المسيحية الأرثوذكسية لأنها لا تمانع احتساء الخمر. لكن بالنسبة للفودكا تطلب الأمر عدة قرون حتى يكتشف، فهو مشروب حديث نوعا ما، والمراجع التاريخية تشير إلى أن بداياته كانت في القرن ال15. لا شيء مميز في شراب الفودكا، فهو بلا طعم ولا لون ولا رائحة، هو فقط مركب بسيط لكحول الأثيل، لكنه يمثل كل شيء بالنسبة للشعوب الإسلافية وبالأخص الروس. اليوم أكثر من 20% من الشعب الروسي مدمن عليه، أي أن خمس الشعب في حالة سكر في أي وقت من اليوم. تصنيعه بسيط، فهو يستخرج من القمح أو البطاطا ويمزج مع خميرة خاصة ويحفظ في قوارير، وهو بذلك رخيص جدا. وربما يكون هذا الرخص هو الذي افتتن الروس ليدمنوا شربه حتى الموت. هو رخيص جدا لدرجة أن تسميتها فودكا معناه الماء الصغير في الروسية أو البولندية، من أصل الكلمة فودا الماء. في القرون السابقة كان الفلاحون يقومون بصنعه في مزارعهم، وكانوا دائما مخمورين، وهذا ما دفع القيصر إيفان الثالث إلى ملاحظة الجدوى الاقتصادية من احتكار صناعته، فأصدر مرسوما ملكيا بحظر تصنيعه من قبل العامة وحصر الإنتاج بالامتيازات الملكية، أي أنه أصبح مشروبا تابعا للتاج الملكي. ومع تطور المعدات شيئا فشيئا أصبح إنتاجه أفضل وأرخص من أي وقت مضى، وكان هذا مصدر دخل كبير للعائلة المالكة على مدى قرون. وخلال هذه الفترة استمر التوسع عن طريق افتتاح مصانع جديدة لضخ أكثر وأكثر إلى السوق. فالقيصر أو التسار كما يعرف أصاب عصفورين بحجر واحد، من جهة حصل على مصدر دخل كبير، ومن جهة حرص على أن يضع كل رعاياه تحت السيطرة. فأضعف الشعوب هي التي لا تستطيع أن تفكر، والفودكا جعل من الشعب الروسي خاضعا لهيمنة حاكمه. الفودكا هو السم، يضر الجسد والروح، ولذلك شربه وإهداؤه من كبار الخطايا، والخطيئة الأكبر صنعه وبيعه. كانت هذه كلمات الكاتب والروائي الشهير ليو تولستوي، ويعكس هذا حركة المعارضة القوية للمثقفين لسياسة القيصر في القرن ال19. في عام 1905 بعد أن أقر نيكولاس الثاني إنشاء حكومة منتخبة عن طريق الدوما، كانت إحدى أهم برامج هذه الحكومة تخليص الشعب الروسي من الإدمان بإلصاق تحذيرات صحية على كل زجاجة، مثل ما نرى هذا اليوم في علب السكائر. بالطبع رفض القيصر هذا المشروع لما له من تأثير محتمل على السطوة التي مارستها عائلة رومانوف وعلى مدى قرون. لا داعي لأن نتكلم عن مضار الكحول على الجسم، فهي كثيرة ولا تحصى، لكن من المهم إدراك مدى الدمار والبؤس الذي يخلفه الفودكا على مدمنيه وعلى المقربين منه، من انحلال خلقي إلى تفكك العوائل إلى ارتفاع مستوى الجريمة والبطالة. بالطبع هذه الأمور موجودة في كل المجتمعات، لكن الفودكا والمشروبات الكحولية الأخرى تضاعف هذه المشاكل وترسخها، لأن الإدمان على هذه المواد من الصعب تركها. لكن الأمور تغيرت مع الثورة البلشفية، حيث كانت سياسة لينين صارمة في هذا المجال في منع تداول وإنتاج الفودكا وغلق المصانع التي تنتجها، لأن الكحول كانت السلاسل التي تقيد من نهوض البروليتاريين وارتقائهم. وكما هو معلوم لم يدم حكم لينين طويلا، وخلفه ستالين أعاد افتتاح هذه المصانع وبدأ بضخ فودكا، هذه المرة ليس الفودكا الملكي بل فودكا الشعب، باستبدال التاج مع نجمة حمراء. استمرت هذه المصانع في العمل لحد هذا اليوم. نعم، لقد عادت نفس المشاكل القديمة بالظهور، لكن مع انفتاح الاتحاد السوفيتي إلى العالم في عهد خروشوف
كانت إحدى استراتيجياته هي تخليص الشعب من الإدمان، هذه المرة بالتعاقد مع شركة بيبسي كولا الأمريكية العدوة اللدود. وعلى الرغم من النجاح النسبي لهذا المشروع، إلا أن غالبية الشعب لم يتمكن من التخلص من هذا الإدمان. آخر الرؤساء ميخائيل غورباتشوف والآخر أصدر قرار منع بيع وإنتاج الفودكا، لكن وكما في عهد لينين لم تتوقف السوق السوداء والمصانع الغير مرخصة من إنتاج نوعية فودكا رديئة وسامة. وبعد انهيار الاتحاد السوفيتي لم يعد هناك احتكار حكومي لإنتاج الفودكا، بل انتشرت المئات من المصانع الخاصة التي تريد أن تتربح من محنة الشعب. فالموضوع كما قلت عميق، ومشاكله دامت قرونا لا يمكن السيطرة عليه ببضعة قرارات. لكل أمة فتنة، وعلاقة الشعب الروسي بهذا السم هي من إحدى العبر التي يجب أن نتعلمها، أنه ليس بالضرورة للجميع أن يكونوا مثلنا، وإن كنا أصحاب دعوة بحق فيتوجب علينا أن ندرس ونفهم طبيعة الشعوب، لا أن نجلس وننتظر الجميع أن يقبلوا علينا.